انت يا ابني حرام عليك يا غبي انت. ايه تعالى شوف الواد ده هضربه. ما يبقاش القطه بيموتنا بعدين. ايه ده؟ حرام كده. ازاي؟ لا اله الا الله. عملت له ايه القطه يعني؟ عمال يموت في قطه ويعذب فيها. ده جاي لها كان تاكلي. هو اللي بيعمل الصوت يا حاج. انت لو حد ممكن تقولها ايه العلم كده ازاي؟ هو اللي بيعمل كده؟ ايه القرف ده يوم الدين انت ليه كده جوه؟ يا ابن الكلب. طب ليه قلة الأدب يعني؟